السلام عليكم، ان شاء الله راكم لاباس. اليوم نهار شباب تاع تحويسه، mais انا راني خدام 8 سوايع، donc كنت حاب ندير لكم vlog في الخدمة هنا، ولكن لقيت عفسه مليحة. انا رايح تشارلستون. تشارلستون هي جاية في كارولين الجنوبيه، يعني في الحدود ما بين يعني ما بين كارولين الجنوبية وجورجيا. donc نروح نخدم 8 سوايع ديالي وننطلقوا رحله الى هذه المدينه، مدينة شابه. انا رحت لها زوج خطرات ولا ثلاث خطرات، شابه وعندهم مكتب تاع الهجرة شباب وناس ملاح بزاف بزاف السكان تما، وتعجبني بزاف. فيها tourisme وفيها المتاحف، وراح نمتعكم شويه. ابقوا معايا ونتلاقوا في الطريق ان شاء الله. هيا تهلا في روحتكم، هيا من بعد ما نطولش عليكم. Okay، طريق 95. Continue No, on I'm Georgia right. 204 West for 2 miles. Welcome to South Carolina. In 2 miles, take exit 33 for US 17 North. Take exit 33, then keep left. Continue for 4 miles. Use the right lane to take exit 209A, 209B, and use the middle lane to continue on exit 209B. Take the next right, then your destination will be on the left. راني في وقت ال breakfast. انا ناكل تاع الصباح. هذا هو يعني الباخرة تاع اربور. هاك تشوفوا الهليكوبتر، وذاك نروحوا حتى لتما ان شاء الله. الصورة واضحة والصوت واضح، وها من كل الناس تجي لهنا حتى من نيويورك. Cousins I had never met before. هذو الجنود اللي ماتوا في العسكر حرب الفيتنام. Les chiens de guerre تاعهم. Thank you. افغان. ان شاء الله راكم تمتعتوا وراكم تشوفوا معايا. هذه هي الباخرة اللي حكيت لكم عليها تاع الحرب العالمية الثانيه، هنا في مدينة تشارلستون، كارولينا الجنوبيه، ساوث كارولاينا. راكم تشوفوا داخل الباخرة فيها طائرات، في هذا متحف ولا متحف؟ كاين زوج بواخر، كاين واحدة هنا وواحدة هنا، وهنا كانوا يستعملوا. يعني هذه خلاص بقات متحف، museum، الناس تجي لهنا. قريب نوصل لنهاية تاع ال vlog. المهم ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، تهلاو في روحتكم، ما تنساوش ديرونا الاعجاب في الصفحة وديروا abonnement هنايا، subscribe في القناة تاع اليوتيوب، وكذلك ديروا la cloche هذيك، كليكيو عليها والضغط على الجرس باش يلحقكم فيديوهات جدد حول الفيزا، تأشيرة، الغربة، الهجرة، وكذلك les vlogs جدد. بالتوفيق للجميع ان شاء الله. مازال تزيدوا تفرجوا شوية ونتلاقاو في وقت اخر ايام بعد ان شاء الله، ولا في vlog اخر ان شاء الله. شوفوا حنا ذاك الهيه راه c'est un sous-marin، هذا sous-marin كيما راكم تشوفوا. هادو كاع واش بقى في الحرب العالمية، وهذوك ديار شابين. راكم تشوفوا تقول رانا في الحرب العالمية الثانية. هذا خدموه من 1941 إلى 1943 normalement. ها شوف، راكم تشوفوا، على بالي بالك كاين أول مرة شافها. هذا متحف تاع الصح، يدخل لهم دراهم بزاف. شوف عندهم حتى هذه، نظن يعني على كل حال الله اعلم هي ماهيش تمشي، بصح نظن من الحرب العالمية، يعني كانوا متقدمين في التكنولوجيا. شوفوا كانوا متقدمين في التكنولوجيا. sous-marin. شوفوا كيفاش داير من تحت، يعني المتحف. هذا يرفد les bombes. والو على كل حال. كسر كاع ما تقدرش حتى يعني risque. هذا هو ال sous-marin. نتبعهم وخلاص، قال تبعوا قل بحر، تبعهم وخلاص. انا ما راحش معاهم. Yeah. Unless they were like World War II. دخلوا ال sous-marin، ال sous-marin. راكم تشوفوا رانا في ال sous-marin. هاي هذيك البومبا هاي تطلقوها، وهاي واحدة أخرى، واحدة خرجت، وهذه خرجت ولا يكونوا نحاوها. يا جدك شحال واعر باش تدخل فيه. شوف شوف شوف. شوف هنا وين يرقد، شوف هنا وين يرقدوا الناس. ها من فوق. وين يرقدوا العسكر. ودوك نروحوا ولهذا اخير 724 724 724 كيما راكم تشوفوا. شوفوا الزين، شوفوا الزين. شوفوا حتى البيتزا خلوها والبرجر. Dining room. هنا وين ال kitchen تاعهم، هنا وين يطيبوا وهنا وين ياكلوا. شوف تاع بكري، شوفوا تاع بكري. الحرب العالمية شفتوا يا جماعة؟ ايوه حتى المراية مازال. شوف المراية هذه واش، ها شوف كلش تاع بكري. المهم نزيد نعاود لكم، هذه هي الباخرة تاعهم الحرب العالمية الثانية، 4 فيها 3، كاين الباخرة، كاين ال sous-marin، كاين قاذفة. الصواريخ ولا ماشي الصواريخ، les bombes، القنابل.